هنايا توكيه البطاطا ما فسدتش، باش ما يكذبوش عنك وما يديروش الدعايات ونتحداهم كيما راه. بت مباشر تم حبيت ننغض السوق، لا تكلمت عن النخلة لا قلت كلمة النخلة، لان وقادر نتكلم واش ننغض الشيء اللي نغضناه. يتهمك البعض باستغلال العمل الخيري، ومن بينها ايضا كما قلت داخله فيها ايام كورونا وظهورك في ايام كورونا وبكائك كمطيه للوصول لاهداف اخرى. ما هي؟ ربما كان رئيسا لغرفة الصناعة والتجارة. كدير قعري، كدير قعري في قلبه طيب، بينك وبينه في قلبه طيب، لكني كاين ناس دخلت بيننا وبينه. بينك وبينه، بيننا وبينه، بيني أيوة. وبين مش كان نايا صديق، مش كان نايا تو ماشيني واحد هكا سوق خضر وفواكه وحداه سوق قرط، سوق القرط هذا ما يجيش، هذا سوق هارون الله يرحمه، رصاصة جاتها في قلبه، في قلبه. نعم. أنا كنت في نهار هذاك كنت في معسكر.